هلو يا حلوين، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. جايه ادردش معاكم النهارده عن الحاجات السلبيه، وما بنبصش على اي حاجه ايجابيه في مجتمعنا وناخدها قدوه لينا. حاجات سلبيه زي ايه؟ زي مثلا ان منى شلبي اتمسكت بمخدرات. انا عارفه ان الموضوع ده قديم، وكانت اخر حاجه ان في بلوجر معروفه اسمها دير عاطف اتمسكت ان هي نصابه، هي وجوزها واخوها. وطبعا نادية كانت بتدعم الخولي، بتدعم صاحبتها هدير. ونادية برضو كانوا بيتكلموا من فترة انها بتقلد بطوط في فرحها، وده اللي اتكلمت عنه قبل كده. واتكلمت كمان عن شيرين، ان هي ان الناس كلها مرهاش هي ازاي تدمن، هي ازاي مش عارف ايه. واتكلمنا بخصوص الموضوع ده ان يا ريت ما نقعدش نفكر ان احنا نتكلم في سيرة الناس وبس، ومحدش يحكم على حد مادام ممرش بكل ظروفه وكل اللي هو يعني يحط نفسه بمعنى أصح مكان الشخص ده من أول ما اتولد لحد ما وصل للحظة دي، للحظة ما كل الناس بتتكلم عنه. خلاص، فإحنا مش في حياة بعض عشان نحكم على بعض. كنت اتكلمت قبل كده في الحتة دي. جاية النهاردة برضو في حد برضو خد وقت كبير ومساحة كبيرة من السوشيال ميديا، وهو الأستاذ محمد اللي اتطرد من محل الكشري وفضل فترة كبيرة ترند على السوشيال ميديا. طيب، مع احترامي لكل الناس دي ومع احترامي للناس اللي طلعت واتكلمت عن حاجات كتير كلها سلبية، ما تيجوا بقى نسيب السلبيات وتعالوا نروح للإيجابيات. عندنا بنت من محافظة قنا. البنت دي ما كملتش 13 سنة. البنت دي من وهي في تانية ابتدائي كانت أسرتها بتشجعها ان هي تاخد حاجات كورسات في مجال البرمجة. البنوتة دي بالفعل لسه حاصلة على جايزة من سنغافورة، وبشهادة الناس الأجانب بره ان قد ايه البنت دي هايلة ان هي تصنع روبوت، وهي لسه ما كملتش 13 سنة. البنت دي فخر لينا، وتستحق فعلا ان احنا نحطها قدوة. هي دي فعلا نستحق ان احنا نتكلم عنها، تاخد مساحة من حياتنا. لما تكون طفلة صغيرة زي كده واصلة لحتة زي دي، معنى كده ان في اهالي اشتغلت على البنت دي. ليه ما نشتغلش على اولادنا اصلا في الحتت دي؟ ان احنا لو في موهبة عندهم نبتدي ان احنا ننميها، مش نقعد بقى نقلب في الفيسبوك وفلانة بتعمل وفلانة جابت وفلانة قلدت، والحاجات الفارغة اللي احنا بنضيع فيها وقتنا على الفاضي وبتشد اعصابنا. طب ما نستثمر وقتنا ده في ان احنا نستثمره في ولادنا. نفسك ابنك يطلع دكتور، ونفسك ابنك يطلع عالم، ونفسك ابنك يطلع وكيل نيابة، وهكذا وهكذا وهكذا. نفسكوا ده ايه يعني؟ هتناموا وهتصحوا هتلاقوا نفسكوا عيالكوا بقوا كده؟ ما هو لازم في مجهود، في مشاركة، في تشجيع من الاهل، في ان احنا عندنا الطفل ده عنده شوية حاجات وانا ببتدي اشتغل عليها. انا كأم او اب انا مسؤول ان انا اوجه ابني في الطريق الصح، عشان هو لسه صغير، هو مسؤول مني بمنتهى البساطة. فياريت نبص على الايجابيات في مجتمع. بجد بنت زي كده تستاهل ان احنا ناخدها قدوة، بدل ما انتوا عمالين بتشحنوا نفسكوا بس قالت وعادت وبس. وشكرا.